البنات. تقدروا تلقاو شي بنت صديقه اللي تحبكم، okay، من القلب، ولكن الاغلبية اقسم بالله ما كيبغيو لكم الخير. انا اقسم بالله الى اكبر وحدانيه، واخا تشوفوني كنهضر هكا الى قلبي زوين. كنت دايرة لواحد البنت، الا كانت كتسمعني غنقول لك غير حسبي الله ونعم الوكيل فيك. سمعني عبد الله وسمعوني يا البنات والدراري. كنت دايرة لها في ال compte الاخر، كنت دايرة لها اشراف. قولوا شنو كانت كدير لي؟ كانت كتبلوكي لي الناس الداعمين وانا ما كنتش عارفه. اللي كيجي يدعمني ما كيرجعش، وانا ما كنتش كنقلب في la liste، وانا من النوع اللي ما كنت زعما كنهضر معاهم في الخاص ولا حتى هاد المرة منين طلقت كاع كلشي حيدت ليهم les blocs. وواحد الداعم راه قوي ريفي، الله ما بغيتش نذكر سميتو، قال لي الحمد لله اللي فتحتيني. قال لي راه واحد النهار دخلت عندك لحت لك حوته ومن بعد لقيت راسي مبلوكي. قال لي بلوكاوني. تخيلوا. وانا داك السيمانة كان مصطفى، اللي كيعرف مصطفى راه هو في المانيا، ديما كان كيدعمني بتيك توك univers والسبوعه، يعني مرة مره، وكان ما كانش عنده نمرتي، اقسم بالله فوق ما يطلع يلوح لي شي حاجة كان كيتبلوكا، حتى كيكتب لي في الواتساب لطيفة بلوكاوني عندك، عاود غدا ليه لطيفة بلوكاوني عندك عاوتاني. وانا نيه وكنقول لهم شنو؟ كيقول لك لا بالغلط. لهذا الانسان ما تحسدوش، راه ما كاين والو. حتى نتوما ديروا تيك توك، حتى نتوما ديروا شطحوا. الله نكون اختي صبحات ما فيهم ثقة. ودابا كيهضروا فيا، كيهزوا تصاوري انا وبنتي، بحال دابا ملي كنا كنتلاقاو انا وشي بنات راكم عارفين، يمكن كنت غليطه ولا كيقولوا له شوف. وهاد الداعم بعدا مصطفى كتقول له علاش كدعمها، راه كانت خايبة، دابا راه غير صوبات سنانها، شوف سنانها كيف كانوا، ومن بعد كانوا سناني ما زوينينش ودابا صوبتهم. المهم زوينة قلبي، صحابك غتعايريني بسناني، انا ماشي سناني كانوا خايبين، okay كانوا عاديين، صوبتهم في تركيا جاتهم الغيرة على الضحكة حيت صوبنا سنان فيهم الفقصه. بغاوك ديما تبقى خايب، وانا الحمد لله عمري ما كنت خايبة الحمد لله، من ديما زوينة وديما مقبولة. وانتم موتوا في سمكم، موتوا في سمكم. شوفوا الا مكتب لك الله شي حاجة غتوصلك، غتوصلك واخا تعيا وما طيروا. هادشي ماشي حتى على الدعم ولا على زعما البوتوت ولا، راه الناس كينزل ليهم بالملايين، انا راه والو، ولكن غير هذاك القبول اللي كتطلعي والناس كيتفرجوا فيك وكيحبوك. واخا كاينين بعض الناس اللي كيقولوا الحقيقة منهم الله. حالك طالعين عليا البراش. المهم كل واحد يخلص والله. هادشي اللي بغيت نقول لكم، ديما زينة بالهلا يطريه لهم والله العلي العظيم. الا بنادم خايب ام ساره، انا ما قلتلكش كلشي بحال بحال، واش دابا انا كنهضر عليك يا ساره؟ ام ساره مالكي فين صوبتي سنانك؟ صوبتهم في تركيا اختي، صوبتهم في تركيا، قديتهم تكرفست، مشيت وجيت وديت بنتي مسكينه معايا صغيرة. المرة الاولى ما عجبونيش، ماشي ما عجبونيش السنان، ما عجبونيش هادوك اللي كيصوبوا لي السنان، ومشيت وعاود رجعت ومسكينه بنتي ملاوحه معايا، ودرت حطيت فيديو في التيك توك بانني مسافرة اخر، مسافرة قالوا لي فين ماشي، وانا ما باغاش نقول لهم شنو ماشي ندير حتى صوبتهم. ايوا راه ماشي عند شي خليجي، راها ماشية دير هذا، راه غيتلاقى بها، راه غيدير ليها، وانا كنقول غير حسبي الله ونعم الوكيل. هما ما عارفينش. كنحط فيديوهات بحوايج عاديين، واخا كانوا عندي الحوايج، ولكن انا سناني ضريني تما، ما يمكنليش انا نكون فرحانة ونقز ونلبس ال top. مع بنادم ما كيحسش بك ولكن كيحكم عليك. okay مشات لتركيا، مشات مبهدله، مشات لتركيا مشوهة، ما لابساش زوين، وانا كانت دايه اللباس، ولكن واش انت سنانك ناجرينهم لك وفيك الحريق والوجع، وبنتك صغيرة جالسة كتعاني معاك. ها بقى لي غير نلبس وندير لكم انا الفيديوهات بال top des tops. الله يهديكم. اهلا زهير، زهير يا زهير، انا ندير لك هنايا متابعه، قبيلة ما دخلتش لهنا باش نرجعها لك كما قلتي لي. والله يهدي ما خلق، الله يهديهم، الله يهدي ما خلق، الله يهدي ما خلق. ها هو هشام جا، هشام الملولي، امين يا ربي، الله يسهل على الجميع، الله يسهل على الجميع. ايوا فين غابر هشام؟ الله كلامك صحيح وباين فيك بنت الاصل. قال لك اللي ما عرفك خسرك، كيحكموا عليك من نظره من هذا. ودابا نتوما، انا ماشي سوق حتى واحد فيا. دوك سنان زوينين، شكرا حبيبي. شحال صوبتيهم اختي؟ صوبتهم ما بين الاول والثاني 5000، ما نكذبش عليك، بلا شي وحدين فيهم الاوتيل، حيت جوج المرات. وال clinique اختي، انا ما نكذبش عليك، انا هاد ال clinique اللي مشيت له ماشي شي حاجة top. علاش؟ حيت شتي وحدين ما صوبولهمش مزيان، ولكن انا حيت وقفت لهم هنا في الحلق وعرفوا عندي التيك توك واليوتيوب، خافوا مني. قلت لهم والله تنشوهكم وغنديركم في اليوتيوب. قلت لهم والله ما تصوبوا لي، حيت واحد المراة داروا لها السنان، ماشي السنادر، داروا لها. دابا كاين انواع ديال السنان، هذا اللي دايرة انا الزيركونيوم، هي داروا لها داك، داروا لها البورسولا، كيكون شوية غالي، كيكون شوية قديم وبحال لون ما زوينش. وانا ندير لهم، اجي كل نهار دايرة لهم فضيحه. قلت لهم وجمعت لهم ودرت لهم الناس، جمعت لهم.